قومي يا قومي، قومي يا قومي قو إيه؟ قومي قومي قوم الكرم، شيماكم العز والعز شيمكم، أخلاقكم رغم الخرى بقيت أو ما بقيت فلا يهمكم، وازيكم يا المتابع الجيد لهذا البرنامج العظيم من أيام ما كان اسمه ازيكم يا ايه يا ابني؟ تنزل الموسيقى ليه يا ابني؟ مش بتكلم انا اللي بتكلمش. طيب تنزل موسيقى ليه؟ لا عشان الجمهور بيحب الموسيقى فتنزل موسيقى. وساخه دي. المتابع الجيد لهذا البرنامج منذ ان كان اسمه ازيكم يا سيلاحظ ان هناك تغيير ما في النيرف منذ ان تحولنا الى الفورمات الجديد اللي انتم شايفينه قدام حضراتكم، هذا الفورمات العظيم والديكور العظيم والانتاج العظيم الساخر. والمتابع هيلاحظ انه ادائي اصبح اقل عنفا واكثر هدوءا وحكمه. وده ليه؟ لان وقت ما بدانا البرنامج كانت البلد بتمر بمرحله شديده الصعوبه شديده الخطوره، مصر كانت منبطحه على بطنها والاصابع بتلعب وتعبث فيها من كل اتجاه، لذا كان لابد من الشخط والنطر في الاشكال القذره الزباله من اجل حمايه الوطن. اما الان فنحن في مرحله مختلفه تماما. طبعا زي ما احنا شايفين الشعب خلاص ساب الجون فاضي، والرئيس البلبيسي وعمال في القصر الجمهوري بيلاعب نفسه الصد رده. ده يتطلب التقاطع مع الجمهور باسلوب مختلف للغايه، اسلوب اكثر صبرا واكثر ابويه واكثر احتواء. وانا بالرغم من التدريبات القاسيه اللي مريت بيها في شبابي لتعلم الثبات الانفعالي والصبر على الوساخه، الا انه احيانا هناك بعض الاشياء التي بتنجح في اثاره اعصاب، وعلى راس هذه الاشياء الكلام العميق والافكار العميقه والفن العميق والحاجات اللي بتشغل الدماغ، لانه تشغيل الدماغ زي ما احنا عارفين هو بدايه طريق الضياع. دلوقتي انا عايز افهم الفنانين عاوزين من ابونا ايه بالظبط؟ مراكز ثقافيه وقفلنا، اجانب وطفشنا، مصريين فنانين ومتعلمين وطفشنا، افلام ومنعنا، تصاريح وما بنديش، مسارح وما بنفتحش، معاهد سينما ومعاهد مسرح مزابل. وبالرغم من ذلك ما زال في فنانين في مصر والاوسخ ما زالوا مصممين على صنع الفنون الوسخه القذره بتاعتهم. ثلاث نسوان بيخرجوا لي مسلسل، ليه يا ماما انتوا؟ هي يا ماما ليه يا بابا؟ ليه يا حبيبي؟ الرجاله خلصت يا ماما عشان نروح الستات تخرج؟ طب الستات تسوق عربيات وقلنا ماشي اهو، يتوصل العيال المدرسه ولا تجيب الكرومب من السوق، الكرومبه بتبقى تقيله. الستات تشتغل، عصرنا على نفسنا ليمونتين وقلنا ما الراجل يبقى يتزنق في قرشين ولا حسابه على القهوه يتقل ولا حاجه يدب ايده في بوك مراته ما يضر، وايد الراجل تدب مطرح ما تحب. انما يخرجوا ده احنا بنسيبهم يخرجوا بالعافيه، يقوموا يخرجوا. اين اهالي هؤلاء؟ باين طبعا من مناظرهم انهم اشكال قذره زباله محبه للحريه والمساواه، لابسه لك نضاره واللي عامله لك شعرها ما اعرفش ايه، واللي ما اهو شايفه بص انا اهوت، واللي مبينه لك مش عارف مبينه ايه ما طبعا هيعملوا مسلسل محب للحريه والمساواه زي مناظرهم. كيف يترك هؤلاء؟ فين ملفات العيال دي؟ يعني اي حد معدي في الشارع كده ويعمل عمل فني ويقدم رؤيته للواقع وللحياه احنا هنخيب؟ هو الفن ده معمول عشان كل واحد يعبر عن رايه ويطرح لنا تساؤلات؟ الفن ده معمول عشان نتعلم منه دروس مفيده في الحياه، حاجات كده زي القناعه كنز لا يفنى، ليست السعاده في المال، فقراء جمال وحياتهم جميله رغم عفنتها، الست مالهاش غير بيت جوزها، اطفال احباب الله. كده تعمل لي فن يقدم للمجتمع بصوره واقعيه؟ واقعيتي مش عايز انا مجتمع واقع انا حبيبي، اردم على المجتمع ده خالص، مش عايز اشوف امه، مجتمع بيكح دم من تحت منه مش حمل واقع. عايزين خيال، عايزين برودكشن، سيوف وسواطير ومسدسات ومطاردات وموتوسيكلات وعربيات ورجاله بعضلات هرمونات وتستوستيرونات، عايزين اشياء وهميه ينغمس معاها المواطن الاسمر وينسى واقعه القذر، سيوف وخناجر وعمم وحصنه وبغال ونسوان شعرها غريب ومطابخ كبيره وبيوت بالعرض، والبيت كده الممثل يمشي ساعه الا ربع ما بين الكبانيه والشطافه، رجاله متجوزه 4 نسوان، رجل اعمال في قذر، خناقه صعايده على ورث وتفوف ودم كده، ثراء فاحش وبازخ يعمل عيون ويخدر المخوخ. نيم لي الناس دي، نيم خالص. سبع جار ايه وسبع خرا ايه، والبنت تروح للواد الشقه والتانيه بتسلم عليه بالايد كده عادي. تشوفوا نجومنا اللي بجد بيعملوا ايه، فنانين العظام بتوعنا بتوع مسلسلات رمضان والاعمال السينمائيه المبتذله جميله، الناس اللي عارفه حجم التحديات اللي البلد بتمر بيها بجد، دي ناس دورهم لا يعتبر دور فني على الاطلاق، ده دور وطني وقومي. واحد زي الفنان احمد السقا ده انا اخجل من ان انا اسميه فنان، ده عقيد في الشؤون المعنويه، يتعامل معامله العقيد وياخد بون يخش بيه نوادي القوات المسلحه ومصايف الاسر، يتختم ويتمضي من مكتب الوزير واللي هو عايزه حالا. واحد بيضحي بروحه الجافه وبجسده المترهل وبيؤدي المشاهد الصعبه بدون دوبلير، نط وازح وشقلبه من اجل ترسيخ حب الداخليه ورجال الداخليه وامناء الداخليه وابكاس الداخليه في قلوب وعقول شبابنا المراهق التافه، شبابنا المدهن الغارق في حب الشباب والكبت الجنسي. هو ده اللي يتعمل له مسلسلات. عادل امام يمشي يلطش الناس بالاقلام ويقرص النسوان في فخدها وهو عجوز متحلل كده، بس يرسخ قيمنا الجميله وعاداتنا وتقاليدنا الجميله. هي دي الفنون
اللي عايزين نشوفها في مجتمعنا، نشوفها في تلفزيوناتنا، ونشوفها في خلاطاتنا، ونشوفها في كبانيهاتنا. مش بنات بتمر بخبرات، تمر بتجارب وتتعامل مع الحياه وتبقى متوسطه وكفاح وبتاع. اقفل يابا، اقفل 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 اقفل. دلوقتي لما يكون عندك طفل متخلف عقليا، بالراحه كده ومن غير نرفزه ومن غير حاجه، انت عندك طفل متخلف عقليا وامه ميته وابوه مدمن، هتاخد هذا الطفل وتقول له تعالى يا حبيبي ما افرجك على مسلسل واقعي فيه شخصيات واقعيه بتمر بتجارب انفعاليه مركبه ومشاعر حقيقيه، هتاخد هذا الطفل تفرجه على الكلام ده؟ اكيد لا. المجتمع المصري طفل متخلف عقليا، امه ميته وابوه مدمن زي ما احنا شايفين، وبيتاثر بالحاجات اللي بيشوفها في التلفزيون، ما بيعرفش ينام بالليل. المجتمع المصري لو شاف مشهد ضلمه سنه، ضلمه مش النور كده، ضلمه سنه، بيشخ على روحه وهو نايم. عشان كده مسلسلات مصطفى شعبان كلها تلاقيها منوره كده شبه بكشر ابو طارق. ده مش كلامي، ده مش كلام انا اللي بقول، المجتمع هو اللي بيقول كده عن نفسه. شوف اي برنامج توك شو بعد اي عمل فني مثير للجدل ولا روايه ولا زي زفت، وشوف الرجاله مشنبات وكروش وهي بترتجف وبترتعش، وشوف مستوى الذعر اللي بيتكلموا بيه على الاخلاق والبتاع. الناس مرعوبه، الناس مرعوبه، الناس مرعوبه، الناس بتصحى على شخطه وبتنام على شخطه، شغل شخطه وفي الاسم شخطه، والبيوت مبهدله، زينه مفارش وعنف منزلي، والسب كونشس فيه طينه، السب كونشس فيه طينه. فانت عايز بقى في وسط كل ده تيجي تعمل لي فن واقعي، تفرجني على الواقع؟ هرجع اجيب اللي في بطني يا حبيبي، والله هجيب اللي في بطني. هتفرجني على الواقع هجيب اللي في بطني على طول، بهدل لك الدنيا. وطالب بوقف عرض هذا المسلسل حالا، اخ كبير وكلام غير ملزم، ومسح كل الحلقات السابقه من على الانترنت، ولا بلاش برضه، ما يرجعش يقول لك قمع الفن في اقتراح برضه اكثر ذكاء واقتراح بناء يخلينا ما نوقعش في نفس الفخ دوت كل مره، لان احنا بقى لنا مليون سنه رقابه وما رقاباش وبتاع وتقفيل وما بيحصلش حاجه، بيعندوا اكتر، بيعملوا اكتر افلام ويقعد يقول لك بقى الحريه وما الحريه ومش عارف ايه. احنا عايزين نفكر بطريقه جديده. احنا من هنا ورايح كل العيال دي الاشكال القذره دي كلها، عايز يعمل فيلم اعمل يا حبيبي، عايز تكتب بدا اكتب، عايز تعمل موسيقى قذره بكلمات قذره وحاجات قذره اعمل، عايز تنزل تصور في الشارع انزل تصور في الشارع، كل اللي انت عايزه. بص احنا لوكسمبورج سيبهم يعملوا اللي هم عايزين يعملوه وينزلوا على الانترنت، بعد ما يحطوا اللي عملوه الخرا اللي عملوه ده على الانترنت، نقوم احنا لامين الكلام ده كله وشايلين الصوت وحاطين مطرحه ايه؟ قران. اكفر بقى، اكفر بقى، شيل بقى انت بقى القران ده وحط الوساخه بتاعتك دي تاني، هتبقى انت احسن من القران؟ هتبقى انت ولا كده يبقوا لبسوا في الحيطه. جيب انت بقى الفنان ده بعد كده عند اي حد من بتوع الذبذبات في التلفزيون وتفتح معاه المناقشه وتتركه بقى ايه للجماهير تنهش لحمه، الجماهير هي اللي تتولى، احنا مش هنعمل احنا حاجه، ولا حقوق انسان ولا حقوق دبان. اشكركم على التفاعل الاسطوري في الحلقات السابقه، ولو ان انا اصلا مش محتاج منكم حاجه، انا اصلا وارث اصلا يعني مش محتاج اشتغل، لكن كل التحيه للاشكال اللي بتعمل شير للحلقات، والتحيه الاكبر بقى للاشكال اللي بتعمل فولو. والى اللقاء في حلقة قادمة من برنامجكم الأسري البريء المهذب الجميل أخ كبير.